السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم قصيدة جديدة تحت عنوان نحبك يا الديميل، وهي قصيدة من اللون الشعبي تصف وضعية شاب بطال يعبر على وضع معين عاشه. إن شاء الله تكون في المستوى وتنال إعجابكم. ونقول فيها: نحبك يا الديميل العزيزة عليا، انتي ما نبغي من كسبي للمال، ورقة ولا حديد في جيبي انتيا، نحس بالأمان وتزيان الأحوال. القناعة كنز وانتي دوايا، قهوة وزوج نسيم نريح البال، يبقى لي الصرف نشري أبرية، نحوس الخدمة ونكتب ما قال، نعبر بقناعة وبكل حرية، ما نسعى للديون ما نرجع مسال، الديميل عندي راهي ميزانية، واللي كسب الكنوز يفهم ذا المقال. حياتي عامرة وصايب هنايا، ما نخاف السرقة ما نحس بتهوال، نهاري مرتاح عايش بهوايا، رجلة ماهيش في السطوة والمال، تكفيني ساعة الخطة اقتصادية، انظر الأحباء ونشبع تجوال، ندير السياسة جزائر ديمقراطية، ندافع على الديميل نكافح بالنضال. الديميل يا ناس عندها كل الأهمية، تسلك من الفقر وتفرح البطال، ياك بلا الديميل حياتنا بلا حركية، ما يفلكسي الشباب ما يمشي جوال. نترشح ونتعلم اللعبة الانتخابية، نطمع نولي نايب ونسير الموال، نخطب في الجموع اسمعوا ليا، للديميل حقوق ياك صنعت الغوال، في جالها نقترح تعديلات دستورية، يساندوني صحاب الشكارة والمال، كل غني لابد عرف الميزيرية، سقسيه على الديميل يحكي لك أقوال. الموظف في الحبس سبته غير هي، تهموه بالسرقة وتبيض الأموال، الشحال اللي معزته عندك أقوية، كي لاقيك تفرح يخلص لك التوصال. الديميل ديما تتقدم أحسن هدية، فليكسي الأحباب وتفرح الغزال، تشريها وردة وما تنطق نتايا، رسالة سلام تربي الجيال، ترضي القلوب بالتضامن والنية، تعم البهجة وتطفي الهوال، نطلب منك يا شعب ساند القضية، الديميل تغير حياتك بالقول والأفعال. الديميل ما تعرف الديماغوجية، تحسك بالآمان واسأل البطال، حلت الطرقان في جبال البيروقراطية، حسنت السلوك وزينت الأقوال، دارت تسهيلات في الأعمال الإدارية، تفرح المواطن سلكة المسال، فتحت الجسور بين الخصومية، رجعت المحبة والبغض بها زال، كي تشوف واحد مغبون اسمع التالية، اتفرج سحر الديمير تأثيره في الرجال. كاين ديميل وحدة سكنية اسمها إيفاجيك وتفرح ثم في الحال، كاين ديميل خدمة وقراية تتبسم ضاحك وتقول واش مازال، كاين ديميل يطلبوا حياة الزوجية تجي تساميني كمل زين الأقوال، كاين ديميل تحويسة وسفرية الجواز في اليد واكثر الإقبال. شفت كي تفهم قيمة الديميل معايا، عليها تفوطي وتنسى الإهمال، يعطولك 100 تشدها غير هي، ترجع 90 ما تبقى مسال. الديميل تحب النيف الكرامة محظية، من رتبة عارف ترقيك كولونيل، اللي يحب يعارض هذه ديمقراطية، يعطينا ديميل نسمعوه في الحال، كل ما ينتقد يزيدنا شوية. ديميل واحد أخرى نصفقوا عاوش قال، يزيد ينتقد يزيدنا التالية، القاعة عمها سكات راضية بالما قال. شفت كيفاش؟ قاع تحبوا 10 000 كيفي أنايا. تعيش العزيزة وعمرها إن شاء الله يطوال. يلا جماعين قولوا بصوت معايا، حبنا ليك صريح مجسدات الأفعال. هيا قولوا معايا، نحبك يا 10 000 العزيزة عليا، انتي ما نبغي من كسبي للمال. إن شاء الله تكون هذه القصيدة قد نالت إعجابكم، ونوعدكم إن شاء الله في اللقاء القادم نسمعكم قصيدة بعنوان حاب ندير الشكارة. إلى اللقاء في لقاء واحد آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.